السلام عليكم. بالنسبه للكراغيلو اللي دخلوا عندي في هذاك الفيديو اللي درتو على طائرات سوخوي 35 اللي حصل عليها النظام الجزائري، والسوخوي 57 اللي باقي ما حصلش عليها النظام الجزائري، وقلت بان تلك الطائرات خرده. هما دخلوا كيقول لك انت تهضر على السوخوي 57، اصلا الجزائر حصلت على ديك السو 35 وباقي ما حصلتش على السو 57 ستيلث ايركرافت، حيت باقا روسيا ما صنعتهاش. واصلا الجيش الروسي عنده يلا 10 ديال الوحدات من هذيك الطائره ديال سو 57 سوخوي 57 حتى ل 2024، وهذا الشيء بحسب ستوكهولم انترناشونال بيس ريسيرش انستيتوت. سير دخل قرا وتعلم. وكيقولوا بان التصنيع ديال هذيك السوخوي 57 اللي بغات تحصل على الجزائر وتخلينا بها غادي يستغرق سنوات. علاش؟ حيت اصلا روسيا عندها دابا مشاكل في السبلاي تشين بسبب الحرب الروسيه الاوكرانيه والعقوبات المفروضه عليها، ما قادراش تحصل على المواد الاوليه باش تصنعها. كذلك عندهم مشاكل تقنيه، كيطوروا في هذاك هي الديزي 30 انجين، واحد المحرك هي الديزي باقي يلاه كيطوروا فيه. علاش؟ حيت باقا في المراحل ديالها الاوليه وباقا ما تجرباتش، وحتى الجيش الروسي كاع ما كيعتمد عليها. طائره خرده. بالنسبه لديك السوخوي 35 اللي حصل عليها الجيش الجزائري الشعبي اللعبي، هذيك السو 35 اصلا صنعتهم روسيا في 2018 الكل من اندونيسيا ومصر، ورفضوا انهم يشتريوها. علاش؟ تعرفوا بانها خرده. شكون اللي غيشريها؟ غيشريها النظام الجزائري الغبي. وبالنسبه للسو 57 اللي نتوما باغيين تخلعونا بها، انا قلت لكم بالدليل في 2006 صنعتها روسيا وكتقلب لها على مشتري وما كاينش اللي باغي يشريها، وداروا اتفاقيه مع شركه هنديه باش يطوروها. في 2010 انسحبات هذيك الشركه الهنديه من هذيك الاتفاقيه وقالت لهم الطائره هذه خرده وتفتقر لابسط معايير تخفي. هما اصلا مسمينها ستيلث ايركرافت، يعني طائره الشبح، يعني طائره عندها معايير ديال التخفي كبيره ومن الجيل الخامس، وطلعت بان ما عندهاش معايير تخفي كبيره وطلعت طائره خرده. وفي 2018 عرضوها على كل من العراق والامارات ورفضوا يشريوها، و2019 رفضت تركيا تشريها، و2020 قالوا غنبيعوها لفيتنام، وفيتنام قالت لهم لا انا ما بغاش نشريها. وفي هذاك تشاينا اير شو غير السنه الماضيه كانت يعني اضحوكه ديال الحاضرين هذيك الطائره ديال السوخوي 57 اللي نتوما كتفاخروا بها. طائره خرده ما عندها حتى شي قيمه. وبخصوص هذوك الطيارين اللي قلتو طيارين جزائريين مشاو لروسيا باش يتدربوا على قياده هذيك الطائره ديال السوخوي 57، دوغلاس بيري اللي هو من انترناشونال انستيتوت فور ستراتيجيك ستاديز قال بان اصلا التدرب على مثل تلك الطائرات كيستغرق سنوات، ومن الصعب ان اي دوله تحول يعني القدرات ديالها من طائره من الجيل الرابع الى الجيل الخامس في ظرف وجيز. هذا الشيء اصلا باقا روسيا ما صنعتش هذيك الطائرات ديال السوخوي 57، وانتم داخلين كتبجحوا وكتقولوا انت تهضر على السوخوي 57. اقريك شنو هي السوخوي 57 شنو هي السوخوي 35، ونقول لك الميزات ديال السوخوي 57 والميزات ديال اف 35 اللي غياخذها المغرب ان شاء الله. ودخل وتعلم، دخل المنصات العالميه وشوف هذوك الخبراء العسكريين كيقولوا بان الطائره ديال السو 57 اصلا باقا ما تجرباتش وما يمكنش لها تصمد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق قدام هذيك الطائره اف 35 هذيك الامريكيه المتطوره اللي اصلا حقيقه من الجيل الخامس. علاش؟ حيت اصلا القدره ديال الطائره ديال اف 35 هي اكبر بكثير من ديك الطائره ديال سو 57. واصلا اف 35 الامريكيه متجربه، هذيك سو 57 باقا ما تجرباتش، وحتى الجيش الروسي باقي ما جرباش. اما بخصوص نتوما كتبجحوا علينا يا كرابيعو يا كراغيلو كتقول بان نتوما غادي تشريو هذيك الطائره ديال سو 57 والمغرب ما عندوش باش يشري الطائره ديال اف 35. نقول لك واحد القضيه، بان يلاه درت دابا واحد الفيديو قلت فيه واحد الخبر بان النظام الجزائري لغى هذاك المشروع ديال ميناء الحميديه. ميناء الحميديه اللي كان غيكون اكبر ميناء في البلاد واول ميناء ديال المياه العميقه. علاش لغاه؟ ودخل الفيديو يشوف علاش لغاه. حيت الجزائر تعاني من ازمه ماليه خانقه، حيت الغاز والبترول ما كاش والدراهم ما كاش، خسروها على بوليساريو وما تبقى سرقوا الكبرانات. وكذلك ياطا اللي هو الاتحاد الدولي للطيران قال منذ فترة بأن الجزائر ما قادراش تخلص 200 مليون دولار لشركة الطيران الدولية الطيران المدني. وهذيك الشركة ديال الطيران فهي تهدد أنها غتلغي الرحلات ديال الطائرات ديالها إلى الجزائر، وأنها غتمنع حتى بيع التذاكر من جميع دول العالم إلى الجزائر حتى تسدد الجزائر 200 مليون دولار
بالمناسبه شكون اول دوله مدانه لهذوك الشركات ديال الطيران؟ باكستان. شكون الدوله الثالثه؟ بنغلاديش. تخيل معايا. شكون الدوله الرابعه؟ هي الجزائر. انت اللي كتشجع المغرب وكتقول العيد وماع وماشي ماع، انت بلادك فقيره وحقيره وخصك تكمش وتعرف القيمه ديالك. انا ما كنقولش المغرب غني، حنا المغاربه الحمد لله. انا شخصيا بعدا ما كنحطش راسي في الرمله، كنقول المغرب فيه مشاكل، حنا ماشي امريكا، حنا ماشي حتى ماليزيا ولا سنغافوره، وحتى الجزائر دوله وضيعه ودوله فقيره. وبالمناسبه الجزائر علاش شرات اصلا هذه الاتفاقيه هذه للحصول على هذيك السو 35 راها قديمه، وشراتها الجزائر ب 65 مليون دولار، وهي اصلا طائره خرده. الجزائر علاش اصلا بغات تبدل ودخل هذاك جين ديفانس ويك اللي نعطيك انا بالمواقع. الجزائر ولات باغا تبدل من هذيك السو 57 وتاخذ غير هذيك السو 35. علاش؟ حيت هذيك السو 57 السعر ديالها 100 مليون دولار، وهي اصلا ما متجرباش وما كاينش شي دوله شراتها في هذا العالم باستثناء الجزائر اللي طلبتها في 2019 ملي رفضوها جميع دول العالم. والجزائر اصلا ما بقاوش عندها الفلوس باش تشري هذيك الطائره. فتجي انت يا كرابيعو اللي ما عرف حتى شي وزه كيدخل يضحك عليك دوك الاذرع ديال الكبرانات هذوك الكرابيع اللي كاينين على السوشيال ميديا، وتجي تقول لي انت تهضر على السو 35 ولا السو 57. الحمد لله ما كنبغيش نقول هذه القضيه، ولكن في هذه النقطه بالذات من كثره انا ما قريت على هذاك اف 35 والسو 57 انا نقري شنقريحه ونأكد لك بان داك الشنقريحه البوال اللي كان كابران في الكازيرنا عند الجيش الفرنسي انا نقري شنو هي ديك السوخوي 57 والله تنقريه ونقول شنو هي الامكانيات ديالها والقدرات ديالها والفرق بينها وبين هذيك اف 35 الامريكيه. يلا تلاح. السلام عليكم.